أصدقائي السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، أموركم طيبة وفي أفضل الأحوال. كيف ما كتشوفوا الحصة ديال اليوم إن شاء الله غيكون عندنا الدرس الأول في سلسلة الأزمنة في اللغة الإنجليزية. غادي نشوفوا the present simple أو the simple present. لهذا أصدقائي أي واحد فيكم عنده مشكل في الأزمنة كنتمنى أنه يتبع معي هذه السلسلة من الأول حتى الآخر، وأي صديق عافاك أو صديقة عندها حتى هي إشكال نتمنى بسبيل الله تشاركوا السلسلة مع الأصدقاء باش كل شيء إن شاء الله يستافد. إذا نقولوا بسم الله. أولا غنشوفوا استخدامات هذا الزمن اللي هو المضارع. ثلاث استخدامات أساسية لهذا الزمن: to talk about permanent states, facts or general truth, to talk about habits for timetables like school, train, bus, planes, etc. يعني بشكل بسيط جدا ممكن نستخدموا هذا الزمن ملي كنهضروا على الحالات الدائمة اللي تتكون دائما ديك الوضعية ثابتة، أو مثلا الايفنتس اوكي لي زيفينمون، أو حقائق عامة. habits يعني لي زابيتود العادات اللي كنديروا دائما بشكل متكرر، أو جدول زمني معين timetables. Example number 1: I live in Casablanca. هذا المثال عندما أقول أنا أقطن أو أسكن في الدار البيضاء فهذه حالة دائمة. المثال الثاني to talk about habits، عندما نقول I play football every Sunday فهنا نتحدث عن شيء يتكرر، يعني every Sunday. How often you do something، يعني every Sunday هنا habits. For timetables the example my flight leaves at 9 o'clock، هنا نتحدث عن جدول زمني ثابت. إذا أصدقائي من خلال هاد سلايد نمبر 1 فهمنا ثلاث استخدامات أساسية لهذا الزمن بكل سهولة. الآن أصدقائي كيف ما قلنا هادو هما الاستخدامات بثلاثة اللي خصكم تعقلوا عليهم: permanent states الحالة الدائمة لا تتغير، habits كيف ما قلنا les habitudes أو الأمور المتكررة، و timetables يعني الجدول الزمني مثلا. بالنسبة للكيوردز أو الكلمات الدالة على هذا الزمن، لكل زمن كلمات دالة عليه يعني كتدل على الزمن. أولا عندنا every Monday، every week، every month يعني etc every year. ما يهمنا هنا هو كلمة every، يعني every بشكل متكرر، يعني من غنلقى أنا every فأنا أتحدث عن present simple. every مثلا second، every minute، every day، every week، every month، every year. ما يهمني هو every يعني كل. أيضا on Tuesdays أو on Sundays، يعني on زائد يوم الأسبوع زائد s، بمعنى عندما نقول on Tuesdays فنحن نقصد every Tuesday، لأن Tuesdays جمع one Tuesday يعني واحد، يعني يوم واحد. Tuesdays هي كل يوم ثلاثاء Tuesdays، ليس فقط Tuesday. لهذا ممكن أن تقول every Tuesday أو on Tuesdays. on Sundays يعني ما ينطبق على Tuesday فهو ينطبق على جميع أيام الأسبوع. in the morning، in the afternoon، هنا لدينا in the morning أو in the afternoon بمعنى فترات اليوم. ممكن أيضا أن تقول summer يعني winter، autumn، spring يعني الفصول. غادي نشوفوا adverbs of frequency. الفريكونسي بمعنى أصدقائي هو التكرار فقط. ركزوا معايا مزيان وغتفهموا هادشي ضربة ضربة إلا ركزتوا معايا. عندنا never يعني never تأخذ 0%، وفقط بغيت نقول واحد الفكرة على النسبة المئوية. جوج ديال الكلمات هنا اللي كيتفقوا، يعني الكل يتفق على هاد الكلمتين أنهم كياخذوا هاد النسبة المئوية اللي غنقول لكم. never دائما 0%، هذه معروفة لأنها jamais يعني أبدا تمرة. و always بمعنى دائما فهي 100%. لهذا ممكن في كتب أخرى تكون لقيتي seldom عندها واحد النسبة، sometimes نسبة، هذا ما كيهمش، يعني كتبقى فقط نسبة بحال تنحكروا باش نتفاهموا. ايضا كاين كلمات اخرى من غير هذه الكلمات هادو، ولكن هادو هما اهم الكلمات فقط، خصك تاخذ غير واحد الاوفر فيو، واحد الفكره عامه عليهم. اذا عندنا never يعني جامي، وعندنا واحد الكلمه اخرى واخا ما ديرهاش اللي هي hardly ever presque جامي. seldom ممكن تقابلها يعني الكلمه اللي كتجي معها rarely. وعندنا sometimes، often أو often، usually، ثم always. إذا هذه الكلمات تسمى adverbs of frequency يعني تفيد التكرار. ملي كنبغيو نعرفوا شحال من مرة كنديروا الفعل أو كنقوموا بالفعل. باش نفهموا أكثر أصدقائي غادي نمشيو دابا نشوفوا هادشي اللي قدامنا. adverbs of frequency are also keywords for present simple، يعني هاد الكلمات هادو اللي هما adverbs of frequency
هي واحد الكلمات مفتاح تدل على زمن present simple أو simple present أي المضارع. They are placed before the main verb. دائما المكان ديالهم يأتي اوكي before the main verb يعني قبل الفعل الأساسي في الجملة. وعندنا واحد الاكسبشن أو واحد الحالة شاذة مع الفيرب اللي غنشوفه في الآخر. كيف ما كتشوفوا المثال الأول I always have breakfast، حنا فقط ما كيهمنا هنا هو البوزيشن ولا the placement of the adverb. كيف ما كتشوفوا نقدروا نقولوا before the main verb يعني اللي هو have، أو نقدروا نقولوا between the subject and the verb، ما كاينش مشكل. I always do my homework in the afternoon. I often or often النطق بجوج بهم صحاح. اوكي eat fish يعني fish، حنا اللي كيهمنا هنايا هو كيف ما قلت البوزيشن أو مكان الادفيرب. ولكن مع الفعل be اوكي I am never late for school. I am never late for school. إذا هنا بطبيعة الحال كيف ما كتشوفوا جات عندنا never بعد اوكي بعد يعني بعد من الفيرب اللي هو be am. إذا نتمنى تكونوا فهمتوا. إذا ما يمكنش نقولوا I never am. لهذا دائما مع الأفعال الكاملة كنديروا يعني الادفيرب before the main verb، ولا كيف ما قلت between the subject and the verb. ومع الفيرب be تأتي دائما كيف ما قلنا الفيرب be قبل الادفيرب، بمعنى أن الادفيرب يأتي بعدها. بشكل منطقي ما يمكنش نقولوا I never am late for school. Good. أي زمان كنخدموا ليه الافيرماتيف ديالو والكويشن والنيجاتيف. بشكل بسيط جدا كيف ما كتشوفوا معايا عندنا I work, you work, he works, she works, it works, we work, you work, they work. بالنسبة للأفيرماتيف دائما الإشكال اللي كنلقاو حنا فقط مع third person singular اللي هو he, she, it. دائما تضاف s للفعل، وكاين حالات أخرى ما كتضافش غير s، هي اللي غنشوفو من بعد. إذا عندنا I work, you work, he works, she works, it works, we work, you work, they work. إذا أنت خصك تعرف أن باش نضبط أنا البريزنت سيمبل خصني نرد البال دائما he, she, it. ديما ندير واحد ستوب نوقف عندهم ونشوف الفعل ديالي. مثلا الا خدينا for example الفعل اللي هو watch غنقول I watch, you watch, he watches. كاينه واحد الاضافه غنزيدوها في الاخر she watches, it watches, we watch, you watch, they watch. الا خدينا play I play, you play, he plays, she plays, it plays. الهدف ديالي من هذه الفكره دابا هو فقط نقول لك بان دائما هي شي it كيف ما كان الفعل طبيعه الحال عندي مع هي شي it كتزاد له شي حاجه في الاخر السافكس. ملي كناخذوا الكويشن ديال هذا الفعل اللي هو work غنقولوا do I work, do you work, does he work. هنا كيف ما كتشوفوا زدت واحد الاضافه جديده اللي هو do. ودو بطبيعه الحال كيف ما كنعرفوا الفانكشن ديالو او الوظيفه عفوا هو auxiliary فعل مساعد يساعدني في تكوين السؤال وايضا في النفي. لهذا ما يمكنش نحرك راسي ونقول لك you work، لا خصني نقول لك do you work. هنا بالنسبه لهي شي ات زدنا واحد الاي اس للفعل do. كاين اللي غيقول لي علاش اخويا؟ جيد، لانني دائما كيف ما قلنا مع الثيرد بيرسون اللي هو هي شي ات كنزيدو اس، وهنا حاله خاصه زدنا اي اس لان الفعل دو كيسالي باو، ولا زدنا لي غي اس بوحدها غنقولوا داس، اذا غلط. هذا غنزيدو اي اس باش نقولوا داز. كاين اللي تيقول دوز. اوكي does he work, does she work, does it work. كاين اللي غيقول لي يا خويا علاش ما قلناش does he works؟ لا يمكن. اوكي لا يمكن نو واي، لان لا يمكن في جمله واحده يعني نصرفوا جوج الافعال. لهذا ملي كتصرف الاوكسيلري ما كتقيش الفعل ديالك. كنظن سهله. بالنسبه لوي يو داي ساهلين بزاف. اوكي do we, do you, do they work. بالنسبه للنيجاتيف كنزيدو فقط not ولكن ماشي للفعل، كنزيدوها الاوكسيلري الاوكسيلير اللي هو to do. I don't ولا I do not هنا short form. اوكي حنا غنشوفوها I don't work, you don't work, he doesn't. فقط الاوكسيلري ديالي اللي هو does زدنا ليه واحد الان apostrophe t، يعني الان apostrophe t هي not short form. he doesn't work, she doesn't work, it doesn't work, we don't work, you don't work, they don't work. معلومة do plus not هي don't short form. does plus not هي doesn't short form. يعني أي فعل انت غيرتيه في الكولر اللي داير لكم هنايا يعني اللي هو affirmative question negative كون أكيد بأن does ديال question و does ديال negative ما كتغيرش.
اذا الاشكال فين غيكون عندنا اصدقائي؟ غيكون عندنا دائما في الافيرماتيف. اسمعني مزيان، دائما باش تنجح انت في التصريف ديالك في البريزنت سيمبل رد البال غير الافيرماتيف. هي شي ات كيكون تغيير في الفعل، يا اما اس يا اما اي اي اس يا اما اي اس. اما بالنسبه للكويشن والنيجاتيف كيف ما كان الفعل اوكي، يعني مع الافيرماتيف هي شي ات، ما عنديش مع اشكال مع الكويشن والنيجاتيف. خويا بغيت تقول لي ان الصعوبه دائما كاينه في الافيرماتيف ونقول يا ربي يجيني الكويشن والنيجاتيف، اييه. اما بالنسبه للافيرماتيف فاش يجيك نهار ليكزام، اما في سبوكن انجلش واخا تغلط معليش اوكي في سبوكن انجلش، ولكن نهار ليكزام الا جاك الافيرماتيف you should pay attention، خصك توقف stop and think before answering. اما الا جاك question والنيجاتيف فقط كن ذكي. does he she it doesn't he she it صافي، والفعل ما نقيسو ما نمسو، يعني كندوز وانا ضاحك مع راساتي. ولكن الافيرماتيف you should pay attention. كنتمنى ان الفكره تكون وصلتكم من خلال هذا الشرح اللي قلت لكم في هذا البوينت هذه، لانها مهمه بزاف. كيف ما قلت الفيرب conjugation مع third singular اللي هو ملي تنقولوا third singular he she it troisième personne de singulier، كل ولا اغلب الافعال most verbs نضيفوا we add s. كمثال work works، speak speaks، write writes، love loves. اوكي اذا هنا most verbs يعني اكثر الافعال شيوعا، يعني اكثر الافعال most verbs. الا خدينا الاكزامبل غادي نقولوا she always talks about school. هنا اصدقائي عندنا talks، لماذا؟ حيت عندنا she. ملاحظه ايضا واخا نضيفوا always اللي هو adverb of frequency فلا بد من تصريف الفعل، يعني she always هنا عندنا talk، بغيت نقول يعني work. she always talks about school، اذا ما قلناش she always talk، لا she always talks. اللي تسمعني نقول talk لان قاعده في اللغه الانجليزيه عندما تاتي a او يو قبل ال فال تنطق ويك او soft خفيفه، لا نقول talk، لهذا انا كنطقها talk. نتمنى تكونوا متبعين معايا مزيان. لهذا قلنا she always talks about school. اذا بشكل بسيط جدا كتزيد فقط اس هي she it. الادفيرب هنا رحنا درناها قبل من الفعل كيف ما شفنا في الادفيربس، ولكن verbs ending in هنا خصك ترد البال الاكسبشن اللي هو الاس سي اتش اس اتش الاكس الاو we add es. قاعده اصدقائي هذه خصك تركز فيها، واللي فاهم البلورال مزيان راه القاعده ديال البلورال في الناونز اللي كيساليو بهاد suffixes فور اكزامبل راه بحال third person. اش كتقول اخويا؟ انا نشرح لك. هنا عندنا كيس كتسالي باس او لا دبل اس، غنزيد اي اس كيس كيسز. عندنا ريتش كتسالي بسي اتش، غنزيد اي اس ريتشز. عندنا واتش، هنا عندنا واش سوري ما درناش واتش يا واش واشز، حتى واتش ممكن نقولوا واتشز نو بروبلم، غير حنا درنا ريتش اوكي. واتش يعني اشاهد. عندنا فيكس فيكسز، عندنا جو جوز. اذا زدنا اي اس لان هاد الافعال ماشي اسماء كتسالي بهاد الحروف هادو اللي هما كيتسموا suffixes. اذا خدينا كيف ما قلت انا watch، اذا watch I watch you watch he watches she watches خالد watches أمينة watches. وإلا خدينا watch اللي هي المكانة يعني مونتخ يعني اللي هي الساعة ديال اليد، إذا غنقولوا one watch two برافو عليك watches. إذا قاعدة third person في present simple تتداخل كليا مع قاعدة البلورال بالنسبة للكلمات ديال البلورال اللي كتسالي بهاد suffix. نتمنى تكونوا فهمتوا. example Ben never washes his hands. إذا هنا عندنا Ben never washes لأن Ben هو third person كنهضروا على هي، ممكن نغيروا هي أو for example Ben. ونيفر فقط درناها باش نبينوا البوزيشن ديالها انها كتجي before كيف ما قلنا the main verb. القاعده الثالثه verbs ending in consonant plus y. ماذا نقصد بالكونسونانت؟ حيد فقط الفاولز حروف العله وما تبقى كيتسمى consonant، ولكن y ممكن تكون consonant ممكن تكون vowel، هذه كنسميها semi vowel. إذا ملي كتجينا القاعدة ديال consonant plus y ماذا نفعل؟ we remove y، remove بمعنى delete، ولكن في الجرامر ما تنقولوش delete في جانب داكشي ديال البيسي اوكي، وداكشي ديال for example media يعني بيسي ديالك تليفون المهم دوك الامور كتقول الكترونيك، بغيت نقصد هذا هو بغيت نقصد الكترونيك اوكي كتقول delete. هنا remove او لا drop يعني كنحيدو ديك y ما كنقولوش y and add ies.
هذيك اي هي الواي، يعني كنقصد اي بالفرنسي، هذيك اي هي الواي، والاي اس راك غتزيدها ضروري. study كتسالي بواي studies، worry worries، cry cries. اوكي sorry study درتها يعني twice. example Mary sometimes studies at night. إذا هنا عندنا Mary sometimes studies. إذا الفيرب هنا هو to study. أصدقائي نتمنى تكونوا فهمتوا هذا البوينت بشكل بسيط جدا. دابا أصدقائي نشوفوا short answers، الأجوبة المقتضبة. We form short answers with، يعني كنكونوا short answers من خلال، يعني ملي كنقصدوا شنو تنقصدوا short answers؟ yes or no plus subject pronoun plus do or don't does or doesn't. بمعنى do you like ice cream؟ إذا الإجابة غتكون yes I do، لهذا قلنا yes or no plus subject pronoun plus do or don't. or for example does doesn't. إذا إلا قال لي مثلا does he like ice cream غنقول yes he does، ولا مثلا no he doesn't. باش تفهموني مزيان هنا نقدر نقول no I don't. Does he play football every day؟ بحال هكذا no he doesn't. Do they wash the car on Mondays؟ yes they do. Does Penny work؟ no she doesn't. الفكرة مفادها أن short answers فاش teacher نهار l'exam يقول لك answer with short answers خصك تجاوب هكذا. والshort answers دائما ولا for example to reduce يعني بغينا نقصدو ولا contraction for example دائما تيكونوا في spoken English، يعني في الهضرة. من الأحسن إلا قلت لك مثلا do you watch TV بلا ما تقول لي yes I watch TV، تقدر تقول لي غير يعني كتحرك راسك أو لا yes أو لا yes I do. هذا هو الهدف من short answers. اصدقائي نتمنى ان الدرس يكون مفهوم. اوكي فقط بغيت نحاول نوصلوا بهذه الطريقه اللي هي تكون simple وفي متناول الجميع. Thanks for watching my friends. الى عجبكم الميثود please comment، حطوا لي كومنتير ديالكم. Thank you for watching my friends. See you next time ان شاء الله and goodbye.